السلام عليكم أحبابي في الله، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. معكم أخوكم فيصل عنتري، أستاذ في مادة الإعلاميات. مرحبا بكم في قناة فيصل انفو. هذه القناة كما ذكرت لكم في أول فيديو هي قناة غادي نخصوها إن شاء الله مجموعة من الدروس في مجالات، في عدة مجالات، خصوصا في مجال الإعلاميات. إن شاء الله هذا هو أول فيديو في هذا الدرس في هذه المادة اللي هو في مادة الإعلاميات. مرحبا بكم. ان شاء الله غادي نحاولوا نديروا تقديم لواحد البرنامج اللي هو كنلقاوه في عدة مجالات ديال العمل، وهو واحد البرنامج كيتستعمل بزاف في الحياة ديالنا العملية وكذلك الحياة ديالنا الدراسية. هو برنامج كيساعدنا بزاف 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 باش نطريطيو المعلومات ديالنا اللي هما لي دوني ديالنا، كنطريطيهم كيساعدنا باش نديرو حسابات. دونك هذا البرنامج هو مايكروسوفت اكسل. دونك غادي نوري لكم كيفاش غادي نولجو ليه انطلاقا من الحاسوب ديالي. هنا كيكون عندنا ممكن نلقاو هنا على مستوى البيرو هنا، او انطلاقا من البوطون ديماري. دونك كنكليك على بوطون ديماري، كنمشي تو لي بروغرام، نقلب على الدوسي مايكروسوفت اوفيس، من بعد مايكروسوفت اوفيس اكسل. فوالا هذا هو مايكروسوفت اكسل. هذا هو الانترفاس جرافيك ديالو بصفة عامة. قبل ما هذا غادي نعطي لكم واحد التقديم بسيط شنو هو هاد مايكروسوفت اكسل. ومايكروسوفت اكسل هو واحد البرنامج شنو كاين العمل ديالو هو انشاء الجدول او جداول البيانات، يعني لي دوني. هنا كيطريطيهم، يعني كيدير واحد المعالجة. كيفاش كيدير المعالجة؟ بعملية حسابية. هذا هو العمل ديال مايكروسوفت اكسل، يعني كيساعدنا بعملية حسابية متقدمة، يعني عملية حسابية يعني تري افونسي. هو فيه مجموعة ديال لي فونكسيون، يعني كيخدم مجموعة ديال لي فورمول. هاد مايكروسوفت اكسل ديفلوباتو او نشأتو شركة مايكروسوفت. كيستعملوا حوالي 750 مليون شخص في العالم او مستخدم في العالم. يعني هو يعني بروفيسيونيل كما كنقولوا. دونك غادي نعطي لكم واحد البريزونطاسيون ديال الجرافيك ديالو، كيفاش كنستعملوا لي ديفيرون بوطون اللي فيه، كيفاش كيتستعملوا. اول حاجه كتبان لينا هنا واحد البوطون كنسميوها بوطون اوفيس، يعني بوطون اوفيس. الا كليكيت عليها كنلقاو فيها في الداخل ديالها مجموعه ديال لي بوطون. ان شاء الله غادي نطرقوا لهم بعد. هنا يعني ما كاين كنلقاو بوطون نوفو اوفري اونجستريسيون. هنا بوطون اوفيس كنلقاو واحد سميتو واحد لي بوطون كنقولوا لهم دي زاكسي رابيد. يعني عوض باش ما ندخلش لهاد البوطون كيكونوا قراب ليا انا، كنستعملهم قراب ليا انا. غادي ان شاء الله كلشي غادي نعطي لكم ديتاي من بعد ان شاء الله. هنا غادي ندير لكم غير واحد التقديم بسيط باش تعرفوا. هنا كنلقاو السميه ديال الفيشي ديالي، هو نورمالمون كيكون كلاسور. من بعد غادي نشرح لكم علاش كلمه كلاسور، معنى علاش كيعطي مايكروسوفت اكسل علاش كيسميه كلاسور. هنا كنلقاو لي بوطون اخرين accueil, assertion, mise en page, etc. هنا كيتسماو دي غيبون. الداخل ديال الغيبون مثلا غيبون accueil كنلقاو لي بوطون اخرين. هنا كيتسماو، الى شفتو هنا السميات كيتسماو السميات هنا كيدي جروب باغ اكزومبل جروب بريس بابيي، بليس، الينيومون، نومبر، ستيل، اكسيتيرا. هادو كيتسماو دي جروب. هذا بوحدو كيتسمى جروب، باغ اكزومبل بوليس، هنا الينيومون، هنا نومبر، اكسيتيرا. مثلا الى مشيت كليكيت على بوطون انسيرسيون كنلقاو دي زوطخ بوطون، باغ اكزومبل بوطون تابلو اللي فيهم في الداخل ديالو كاين دي بوطون اخرين، طابلو كروازي ديناميك، illustration، هنا جروب graphique، ليا، etc. هنا mise en page، هنا ريبون formule،
دوني ريفيزيون افيشاج مزيان. دونك هادو كيما قلت لكم كيتسموا دي ريبون اكوي انسيرسيون ميزون باج. غير باش نعطي لكم يعني في كل مره غادي نحاول نعطي لكم معلومات باش تفيدكم. هنا يعني لا فيرسيون هاد لا فيرسيون 2007 كاين لي فيرسيون قدام وكاين لي فيرسيون جداد. الفيرسيون القدام اللي كان دارت مايكروسوفت اكسل كان القديم فيهم كان 95 مايكروسوفت اكسل 95 من بعد جا 97 من بعد 2003 2007 دابا كاين 2010 2013 2016 يمكن اخر فيرسيون هي 2019 هذا هو لا فيرسيون الجديده اللي كاينه. من حيث هاد القضيه يعني البرانسيب كيكون واحد يعني مثلا خدمت في 2007 راه ممكن نخدم في 2010 ممكن نخدم في 2013 غير هما مديفلوبين شي شويه يعني نزيدو فيهم دي بوطون اخرين كيسهلوا شنو هاد لي بوطون كيسهلوا غير شي شويه الخدمه يعني كيسهلوا لينا الخدمه في سميتو. اما البرانسيب راه كيبقى واحد بحال علاش 2007 راه ممكن نخدم في 2010 الا تعلم مثلا في 2010 ممكن نخدم في 2007 ولا نخدم في 2013 اكسيتيرا. بون غادي نعاود نكمل البريزونطاسيون ديالي. هنا كنلقاو زون دو نوم بعد غادي نعرف لكم شنو معنى هنا زون دو نوم شنو كتعني وشنو الخدمه ديالها. هنا كنلقاو بار دو فورميل وحتى هو ان شاء الله غادي نشرح لكم بديتاي غير هنا كما قلت لكم نشرح لكم بريزونطاسيون سميتو. هنا كنلقاو حروف دي لتر هادو كيتسموا دي كولون هنا مرقمين بدي لتر. وهنا كنلقاو دي لين هما مرقمين باعداد ديال لين. هنا في مايكروسوفت اكسل 2007 عندنا اونفيرون يعني تقريبا شحال من لين عندنا هنا عندنا 1 مليون تقريبا 1 مليون اكيلك يعني كاين سميتو. هنا في لي كولون عندنا تقريبا شي 16384 بالضبط اللي كاينه هنا يعني 16000 كولون اللي عندنا هنا يعني عندنا بزاف ديال لي كولون عندنا بزاف ديال لين. هنا كنلقى واحد الحاجه اللي هي شنو هذه كنسميو لها السيلول او الخليه شنو هي ما بين انترسيكسيون كنقولوا لها انترسيكسيون او تقاطع ما بين لي كولون ولي لين كتجي ما بين تقاطع ما بين لي كولون ولي لين هي كنسميوها الانترسيكسيون. هذه كنقولوا لها سيلول اكتيف هي اللي كنكليكيو عليها كتكون سيلول اكتيف يعني هي ما معنى اكتيف يعني يعني كتنتظرنا باش تخدم يعني باش نسيزيو فيها. هنا في التحت كنلقاو دي فوي هنا عندنا باغ دي فوي اللي عندنا كيكونوا 3 فوي باغ ديفو. هنا كنلقاو دي فوي باغ ديفو اكسل يعني كلاسور اكسل كيعطينا 3 فوي يعني هو باغ ديفو كيعطينا 3 ديال الورقه اللي كنلقاو فيه. هنا كنلقاو لي زاسونسور هنا اسانسور يعني كاين افقي وكاين عمودي فيرتيكالمون هوريزونتالمون يعني باش نديبلاصا في الفوي ديالي. دونك هادي كتسمى فوي هادو كاملين كتسمى فوي. وهنا بالضبط مثلا هنا الى سيليكسيونيت كيتسمى هذا بلاج دي سيلول غادي نرجع لكم زون دونوم. هنا الى شفت كيتغيروا كيعطينا سميات يعني شنو كيعطينا هو السيلول السميه ديال السيلول ديال السيلول اكتيف يعني هنا دي 6 كيسبق دائما السميه ديال الكولون وعاد النيميرو ديال لين. هنا مثلا كليكيت هنا اف شنو هو اف 11 يعني السيلول اكتيف اللي كليكيت عليها هي اف 11 يعني اف 11 كتبان لي هنا في زون دونوم. غادي نعاود نرجع نشرح لكم كلاستر علاش دابا سمي اكسل كيعطينا كلاستر حيت هو كيكون فيه دي فوي يعني بحال الكلاستر اللي مثلا كنلقاو يعني كيكون عندنا في المسائل ديالنا في الادوات ديالنا كنلقاو كيكون الكلاستر كنديرو فيه اوراق. هذا هو معنى علاش كيعطي ليه كلاستر مقارنه مع الوورد هو كيعطي دوكيمون هي ورقه. هذا هو الفرق ما بين كلاستر ودوكيمون هذا باش تعرفوا علاش ديما هو كيسميها كلاستر. دونك هذا هو الدرس ديالنا اليوم البريزونطاسيون ديال الانترفاس اكسل وكذلك معلومات على لي ديفيرون بوطون اللي فيه. كنتمنى انكم استفدنا في هذا الفيديو.
الفيديو القادم ان شاء الله غادي نديرو اول كالكول ان شاء الله وكيفاش كيخدم اكسل. الى الفيديو القادم ان شاء الله. شكرا لكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.